السلام عليكم ورحمة الله. شباب، أنا يعني فيديوهاتي ما قاعد تصعد، ما أعرف شنو السبب وما أعرف شنو السر، وقناة همينة أيضا ما عاد يعني ما قاعد تصعد، ما أعرف شنو السبب يعني. مع العلم إنه أنا مهتم بالصورة المصغرة ومهتم بالمونتاج وحتى مهتم بالفكرة يعني. فما أعرف يعني الأسباب اللي تخلي الفيديو ما يصعد شنو، ما أدري. هرت شلون ما أسوي الفيديو يعني أو أهتم بالفيديو من جميع النواحي وما يصعد الفيديو. فأتمنى اللي عنده معلومة، عنده بس فكرة يفيدنا بيها، أتمنى يعني، لأن القناة تقريبا صار لها 6 سنوات أو 7 سنوات من فتحتها، ولحد الآن ما محقق الشروط. اي والله العظيم، يعني نوبات والله تجيني نوبات أفكار أترك القناة، بس حب هاي الهواية ما يخليني أتركها. فأتمنى من عندكم، اللي عنده بس معلومة، عنده بس فكرة، عنده شي يقدر يفيدنا بيه، أتمنى تسوون فضل عليه. وش تنصحوني، شلون توجهوني مثلا، أنا هم من أخوكم، والتحياتي للجميع.